هلا بنيجي على الجزء الثاني اللي هو B. طبعا لازم يكون عندي انا input و output، انا لحد هلا ما عملتش شيء، كل اللي رسمته هون شو هو؟ هذا state، بس state اللي موجودة هون. هذا ال internal feedback اللي بصير، ال internal feedback. هلا هون راح يكون عندي، هلا لاحظوا هذا بده ينجمع مع هذا حتى يعطيني هذا. اذا ايش لازم ال dimensions لهذا وهذا وهذا يكونوا نفسه. okay، لازم يكون ال dimensions، اي شيء بدي اجمعه مع شيء بده يكون ال dimensions تبعته نفسها من هون. ايش راح يجيني هون؟ هذه هون عندي ايه، هاي بنسميها ال input matrix. وهلا هون بالحالة العامة راح يكون عندي ايش قلنا؟ دخل عندي هون I، عفوا مش I، U، وراح تكون U vector منهم. حطوه على ال vibrate صوته عالي، مظبوط. طيب اذا هي هذا الجزء من هون اخذنا B. هلا خلينا نطلع شو لازم يكون عندي ال dimensions تبعت I، قلنا تبعت U بدها تكون i vector، مش هيك؟ وعندي نفس الشيء column vector من هون. خلينا نطلع على هذا الجزء، هلا رح نكمل هذا الجزء من هون. فصار عندي هذا x dot بيساوي A في x زائد B في. هلا نطلع على B، B في U. هلا B بدها تعطيني شيء عدد من ال rows مساوي ل n. ايش لازم تكون dimensions تبعت B؟ بدها تنضرب في U. U قديش ال dimensions تبعتها؟ I، مش هيك؟ فهذه هدول ال dimension هذا بده يكون مساوي ل I، فهذا بده يكون I هون، مظبوط؟ والنتيجة اللي بتطلع منها ايش بدها تعطيني؟ x dot، بس x dot ايش ال dimension تبعها هون؟ n. هاي لازم تكون n. اذا ايش ال dimensions تبعت B؟ n. اذا هاي راح تصير عندي هون n في i. خلينا نحطها هون، نحطها هون، وعندي هاي U، U 1، U 2 لحد U 1. وهون راح يصير عندي هلا B 1 1، B 1 2 لحد B 1 i، وهون عندي B 2 1، B 2 2 لحد B n 1، وهون بالنهاية راح يصير عندي B n i. وهدول لما بضربهم مثلا الان نفس الشيء. هلا لازم بعد ما اضرب بضرب هذا الان في هدول، مش هيك؟ فعندي هذا i elements في i elements، بس بيطلع معي n rows من هون. فشو صارت المعادلة الكاملة الاصلية؟ شايفين فخامة ال matrix؟ ايش فخامة ال matrix؟ ايش الاشي الحلو في ال matrix؟ بسطت ال system، حطته in a very compact form. هاي ال equation، بس هاي احنا فاهمين انه هاي matrix، وهاي ما بعرفش كيف ارسمهم، انا صعب ارسمهم بالايد، لما برسمهم بحطهم bold، ولازم نحطهم bold عشان نبين انه هدول matrices مش scalar. هذا مش scalar، ولا هاد scalar، ولا هاد scalar، ولا هاد scalar من هون. فصارت عندي هلا الان المعادلة هيها من هون نكتبها تحتها. صار عندي الان x dot بتساوي a x plus b، وال dimensions هون عندي n by n، dimension هون n by 1، dimension هون n by 1، dimension هون راح تكون عندي i في 1، وهون ال dimensions عندي n في i. هيك صارت عندي هي كل ال equation تبعت ال input.